بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم ليس عليكم ليس عليكم جناح جناح ليس عليكم جناح أن تبتغوا أن تبتغوا أن تبتغوا فضلا من ربكم فضلا من ربكم فضلا من ربكم ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم فإذا أفضتم فإذا أفضتم من عرفات من عرفات من عرفات فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله فاذكروا الله فاذكروا الله فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند ال عند ال عند ال فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام مشعر الحرام مشعر الحرام فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه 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 كما هداكم كما هداكم كما هداكم واذكروه كما هداكم وإن كنتم وإن كنتم وإن كنتم من قبله من قبله من قبله وإن كنتم من قبله لمن الضالين لمن الضالين لمن الضالين وإن كنتم من قبله لمن الضالين ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين